السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. هذا البنات اللي اول مره كتشوف القناه ديالي ما تنساش تضغط على زر الاحمر اشتراك، ابوني او سبسكرايب وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد للقناه. كيف كتشوفوا البنات اليوم ان شاء الله حضرت هاد التحليه بالحامض، كتجي زوينه ومنعشه وقلت نشاركها معاكم. غادي نحتاجوا ليها في المقادير 4 المعالق ديال سنيده اولا سكر حبيبات، و3 المعالق ديال مايزينا اولا نشا، نسيترو ديال الحليب، ساشي واحد ديال الفلون بنكهه الفاني، قشور ديال حامضه وعصير حامضه كتكون متوسطه ما كبيراش. غادي نجيب كاسرونه غندير فيها النواشف هما الاولين، 4 المعالق ديال سنيده، 3 المعالق ديال النشا او مايزينا، وغنزيد عليهم ساشي واحد ديال الفلون بنكهه الفاني، وغنزيد عليهم قشور ديال حامضه. غادي نخلط النواشف هما الاولين باش ما يجيونيش فيهم هذوك الحبيبات ديال الفلون ديال المايزينا، وغنزيد عليهم السيترو ديال الحليب. غادي نحطهم فوق البوطه حتى يوصل درجه الغليان مع التحريك المستمر حتى تبان لي داك الخليط عندي ولا ثقيل. عاد نحيدهم فوق البوطه. غادي نحطو فوق البوطه حتى يوصل درجه الغليان، حتى نحصل على واحد الخليط اللي ثقيل على شكل كريمه. نحصل على واحد الخليط على شكل كريمه وغادي نحيدو من فوق البوطه. هذا هو الخليط ديالي بعد ما حيدته من فوق البوطه. غادي نزيد عليه عصير ديال حامضه، غادي نخلط الكل ونكبوه في الكؤوس ديال التقديم ولا زليفات اللي غادي ندخلو فيهم الثلاجه حتى يبرد. غادي نديرو في هاد الكويسات هادو وغادي نحطوه في الثلاجه حتى يبرد. هذه هي التحليه ديالي البنات. هاكي دخلتهم الثلاجه حتى بردوا تقريبا واحد ساعه. بعد ما خرجتهم من الثلاجه هذا هو الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجي. زوقتهم بتزيين ديال ودرت لهم غير وريقات ديال النعناع. وهذه هي التحليه ديالي كتجي زوينه ومذاق ديالها منعش. وبغيت نوريكم بنات اللي اول مره كتشوف القناه ديالي